من بعد غموه واش درت؟ من بعد غموه درت une nouvelle cassette جديده. وين راهي la cassette؟ راهي عندي. مازال ما خرجتش؟ مازال ما بعتهاش كاع. وعلاش؟ ما عطاوش حقها، ما عطاوش سومتها، ما بعتهاش. شحال سقمتك انت؟ استقامت بواحد 7 ملايين قريب. وشحال راك طالب فيها؟ ما طالب فيها 25. هذا ما كان. هذا ما كان. وما حبوش يدوها ب 25؟ ما حبوش يدوها. واش فيها كاع الكاسيطه؟ فيها اغنيه، le succès تاع la cassette، اسمع لي نوصيك من اصحاب خطيك، عندك يلعبوا بيك كيما لعبوا بيا. قالوا له بلي راك راح تزوج في الصيف هذا. لا لا. ما راكش مزوج؟ لا، ماشي متزوج. ما راكش مخطوب؟ لا لا، ماشي مخطوب. هذه مخطوب ماشي هو مخطوبني. هذا واش عندك تقول؟